بعرف غيري اول لبسه، تيجي تستريحي 5 10 دقائق، 10 20 ساعة، وننام ونصحى. خلص رح أغير. مرتين مرتين بتغيري. ماشي. مش ماشي. سنة بدي اعمل mute، فاصل. وعن جد ولا شو بابا بتخوت يعني؟ يكون مش عاجبك تعشم في شيء؟ على جوزيف، جوزيف عطية. إذا صار شيء عيط لي. ماشي. اسمعي. بسمع. خلاص روح، بس ترجع بقول لك. خد يا محمد شيك، افحص، شيك هون كمان افحص. وهون افحص كمان. شو بدك تساوي يا محمد؟ لازم تشيك، لازم تتعب. وهذا هو لازم على الجد جد جد. شباب تكبيس. تكبيس. ولك هلا سليم، هلا سليم، شلونك؟ شو اخبارك؟ كيف صحتك؟ شو مالك محمد؟ سامعني؟ مناح؟ ها؟ خد خد شيك كمان. فرجيني هذا فحصت. كيفكم شباب؟ كيفك؟ والله الحمد لله. شلونك؟ ده كمان؟ تعمل فلوات قاعد؟ خد شيك خد. المشكلة أنا لو ببعث لك هيك لسه أحسن. استنى، عشان إيش أنت تنصدم على السريع. أنا هسه ببعث على شو اسمه. خد خد، أنت خش شيك تحت. شباب شباب تكبيس الله يعزكم. ما بسمعك. حكيتي؟ الثاني الثاني. هذا ما عجبك بعرف. كبسوا كبسوا. بوس الشاشة دريد. لا لا ما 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 را رو ري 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 را ري را رو رو. تا نسيتيها هون. شفت هي راحت ضلت الشقفة، شفتوا؟ عشان تعرف انه اصلي اصلي اصلي. هي راحت وظلت شقفة هون، شفتوا انها هي راحت، يعني هذيك في فرق ثواني في الروحة، يعني هي بتطلع وهذيك ستلحقها. دريد هلا طلطة.